السلام عليكم، شلونكم، شخباركم حبايب قلب الغوالي؟ جايب لكم طريقة تحويل هوية او صورة او مستند بصيغة PDF. طبعا الطريقة بسيطة جدا ولا تحتاج الى برامج ولا كل هاي الهوسة ولا تروح لابو الحاسبة، انت تقدر تسويها بموبايلك. طريقة بسيطة وهسه اعلمكم عليها. تجي هنا للمعرض، معرض مال الصور مثل ما موضح امامكم، تضغط هنا، تجي على سبيل المثال هاي الصورة هسه انا اريد احولها او اي مستند او شيء تحولها بصيغة PDF. تضغط على الثلاث نقاط الاسفل هذه هنا المكتوب بها المزيد، طباعة تصدير الى PDF، تضغط عليها، تضغط هنا بالاعلى حفظ بتنسيق PDF، تضغط عليها. تضغط هنا للحفظ. هنا اذا تريد تسميها او اي اسم، واذا ما تريد تسميها بكيفك على الاسم الموجود. انا هسه راح اسميها رقم 1. تنطي هنا حفظ، ضغطنا حفظ، هسه انحفظت. طبعا هي ما تبين عندك هسه بالمعرض مال الصور، تروح لمدير الملفات، مدير الملفات تضغط هنا، هذه رقم 1، هذه اللي يفتحها قارئ PDF، تضغط عليها، تضغط هنا. هسه حاليا انحفظت بصيغة PDF. طبعا هاي الطريقة حاليا اللي سويتها هسه بجهاز هواوي نوفا 3، خاف بعض الأجهزة ما يعني بغير صيغة أو بغير قائمة تصير مو مثل ما أنا أسويها. هسه أنا سويتها قدامكم وبجهاز هواوي نوفا 3. وشكرا، ولا تنسون ب like واشتراك للقناة. تحياتي.